عبقها الطيب ولتكون لنا ذخرا في الدنيا وفي الآخرة. وما اخترته لكم في هذا اليوم هو حديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، والذي أطلب منكم أن ننشره على أوسع نطاق لنا ممن قد وضعناه عندنا في الواتساب، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا علي من الصلاة فيه. قالوا: يا رسول الله، وكيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت أي بليت؟ فقال صلى الله عليه وسلم: إن الله قد حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. أسأل الله عز وجل لمن نشر هذا الحديث أن يبارك له في رزقه وماله وولده، وأن يجعله من 70,000 الذين يدخلون الجنة بدون حساب أو عذاب.